معك سيري باللغة العربية، روح للإعدادات سيري اللغة، اختار اللغة العربية من هنا. شوف هذا. ايضا راح يكون عندك خيار السماح بيا سيري. هذه الميزة لو فعلتها مجرد انما يكون الجهاز مسبوك بالشاحن وتقول يا سيري راح تشتغل سيري. طبعا لو اشتغلت سيري من دون لا تلمس زر الهوم، من دون لا تسوي شيء، بس تقولها يا سيري تمام طلعي لي الطقس، اقري لي اي شيء، تسوي لك. الان شبكنا الجهاز بالشاحن، يا سيري اشتغلت. طبعا ايش ممكن نستفيد من سيري؟ مثلا وش الطقس اليوم؟ سجلي عندي موعد اليوم الساعة 5 العصر. ابد على طول جابته. سيري اتصلي على خالد. سيري افتحي تطبيق الكاميرا. سيري افتح تطبيق سناب شات. سيري انا جوعان. اعطتني المطاعم اللي حولي. سيري ابي قهوة. اعطتني الكافيات اللي حولي. محطة بنزين. اعطتني محطات اللي حولي. بالمختصر اي شيء تحتاجه من سيري مجرد تقول لها وتسوي لك اياه على طول. لاحظوا اني انا ما تكلمت باللغه العربيه الفصحى، تكلمت بلغه عربيه عاميه عاديه جدا تمام، وفهمت كل شيء وسويت اللي ابيه. بصراحه تجربه كويسه، انا ما توقعت انه ابل راح تسويها بالدقه هذه تحديدا، لكن والله صراحه قاعد تخدمنا وتسوي شغلات حلوه للوناسه يعني. سيري تحبيني؟ طبعا سيري ما راح تطلع لك بالعربي الا اذا انت حددت النظام الجديد اللي هو 9.2.